خذ من التاريخ عبرة وابدأ الرحلة بعبرة. المساجد أحب البلاد إلى الله عز وجل. علم النبي صلى الله عليه وآله وسلم أصحابه على همة عالية، يقطعون أصابعه، يده، ذراعه، رجله، جسده، يقطع قطعة حتى فاضت روحه إلى بارئها. فهو رجل يمشي على الأرض لكنه مبشر بالجنة. كن كالنحلة لا تقع إلا على طيب، تبحث ما تجي إلا عند الزهور، الورود، الأشياء الجميلة الحلوة، ولا يخرج منها إلا النافع. لا يمرن عليك مثل في القرآن بغير أن تتدبر. في مشاهدنا مشاهد تمنح الآتين. تستغرب والله عندما تسمع ربما رجلا وصل إلى درجة أنه يدعو إلى الله، فجأة تسمع به أنه انتكس. من منا يعلم أين ستكون لحظاته الأخيرة؟ الموت باب وكل الناس داخله. يا ليت شعري بعد الباب ما الدار جنة عدن إن عملت بما يرضي الإله وإن خالفت فالنار. كلنا سنمر بهذه اللحظات، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. كم من حضارة بادت، وكم من أمة زالت. لا أتحدث عن زمن بعيد، حتى عن زمن قريب. هل أمر الله عز وجل هذا النبي وهذه الأمة أن تقتل الأمم الأخرى؟ أمر أن يهدم المسجد وترجع الكنيسة كما كانت. العدل عدل والحق حق. ديننا دين السلام، الإنسان ينشر السلام بين الناس. الحياة هذه مشاهد والمطر يبدأ بقطرة والبشر مؤمن قد تختلف الألوان، تختلف اللغات، تختلف الجنسيات، لكن الإيمان يجمعهم. المرأة في ديننا لها شأن عظيم ودور كبير. إنهن نساء لكنهن صنعن التاريخ. اللي مو قادر يصبر على بعض الآثام الصغيرة والمعاصي التافهة كيف سيصبر أمام جيش؟ عبادة وعلم وتقوى وتواضع. قال بل رغبة في الإسلام، ثم خرجت روحه ولم يصلي ركعة لله عز وجل. ستعلم يا غدر إذا وضع الكرسي في ذلك اليوم، يعني يوم القيامة، وجمع الله الأولين والآخرين وبدأ الحساب، ستعلم ما لي وما لك في ذلك اليوم. فحي إلى جنات عدن فإنها مساكنك الأولى وفيها المخيم. لكننا سبي العدو فهل ترى نرد إلى أوطاننا ونسلم. اللهم صيبا نافعا، والمطر الآن ينزل. أنا أدعو الله لي ولكم أن يدخلنا الله الجنة. الحياة هذه مشاهد والمطر يبدأ بقطرة والبشر